العالم الحسين بن سينا. الجزء الرابع. أثبت ابن سينا براعة في الطب عندما تمكن من علاج السلطان نوح بن منصور الساماني، وكافأه السلطان بأن فتح له أبواب دار الكتب، وانفتحت أبواب جديدة للعلم والمعرفة أمام ابن سينا. مرحبا يا ابن سينا. مرحبا يا أبا الحسين. مرحبا يا جاري العزيز. أرى أنك تحمل مزيدا من الكتب. نعم، لقد قاربت على إنهاء قراءة كل ما في دار كتب السلطان، وبقيت هذه الكتب فقط، فأحببت أن أحملها معي للبيت لأنهي قراءتها. كم أنت سعيد الحظ. كل المهتمين بالعلم من أمثالنا يتمنون لو تتاح لهم فرصة كهذه. اطمئن يا أبا الحسين، اطمئن. طالما أنعم الله علي بهذه النعمة فلا بد أن أفيد بعلمي كل الناس. إنك تشجعني بهذا لأطلب منك ما أريد. تفضل. أتمنى أن تؤلف كتابا يحوي ملخصا لما تعرفه. كنت أنوي بالفعل أن أبدأ في هذا المشروع، وطلبك الآن شجعني أكثر. سأؤلف كتابا وأسميه المجموع. وفقك الله يا ابن سينا. والآن أستأذنك في الانصراف. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسنا حسنا، ها أنا قادم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جاري العزيز أبو بكر البرقي يزورني بنفسه. هذا يوم رائع بلا شك. تفضل تفضل تفضل. شكرا لك يا ابن سينا. بلغني أنك تؤلف كتابا تجمع فيه ما عرفت من العلوم. نعم، هو كتاب المجموع. ذكرت فيه ملخصا لكل ما أعرفه إلا علم الرياضيات. حسنا، ما دمت بارعا هكذا في التأليف فلما لا تستغل قدراتك هذه وتؤلف كتابا فيه شرح أكثر للعلوم، وبالأخص علوم الفقه والتفسير. لا أخفيك سرا يا برقي، ما إن قارب كتاب المجموع على الانتهاء حتى شعرت برغبة في تأليف كتاب أشرح فيه ما أعرفه بتفصيل أكثر. هذا خبر رائع. ولقد بدأت بالفعل، ولكن يبدو أنه سيأخذ وقتا أطول، وسأسميه الحاصل والمحصول. عندما تنتهي من كتابته يا ابن سينا أرجو أن ترسل إلي نسخة منه. سأهديك النسخة الأولى يا جاري العزيز. لي عندك طلب أخير. تفضل. أريد كتابا آخر في الأخلاق. لابد أن كثرة اطلاعك بالإضافة إلى بلاغتك ستساعدانك في تأليف كتاب يتناول موضوع الأخلاق بطريقة جيدة. ولك هذا يا برقي، وسأسميه إذن البر والإثم. بارك الله فيك يا ابن سينا، بارك الله فيك. بدأ ابن سينا ينشغل في تأليف الكتب، وهو في الوقت نفسه يكمل قراءة ما لم يقرأه من كتب، ولا يشغله الأمران عن الاهتمام بمرضاه. كان ابن سينا يعيش أجمل فترات حياته، ولكن الحياة ليست دائما سعيدة، وهناك أمور تحدث فتعكر صفو الحياة. أبي، عظم الله أجرك يا ابن سينا. البقاء لله. كان والدك رجلا محبوبا رحمه الله. رحمه الله. ترك لنا والدك ثروة كبيرة وكنزا قبل موته، وليرحمه الله. أية ثروة؟ أنت يا ابن سينا.
كل الآلام التي خففتها عن المتعبين دون مقابل هي في ميزان حسناتك إن شاء الله، وفي ميزان حسنات والدك الذي دعمك ورعاك لتصبح على ما أنت عليه اليوم. شكرا يا أبا الحسين، كلامك هذا يريحني بالفعل. أتمنى أن أستطيع تحقيق ما كان والدي يريده لي. بإذن الله ستحقق كل ما تتمناه، وما كان يتمناه لك والدك وأكثر. رغم إحساس ابن سينا بالحزن، إلا أن هذا لم يمنعه من مواصلة طريقه في طلب العلم والاستزادة منه، وكي يستزيد من العلم أكثر وأكثر اتخذ قرارا مهما. ما الأمر يا ابن سينا؟ بلغني أنك تريد رؤيتي. عفوا يا مولاي، عفوا. طلبت الإذن لأدخل عليك لا لتأتيني بنفسك. أخبرتك من قبل كم أجل العلماء يا ابن سينا، هذا حقك علي. ما الأمر؟ أتيت يا مولاي لأستأذنك في الرحيل. الرحيل؟ نعم، سأسافر إلى كوركنج. ولكن ما الذي يدعوك للسفر يا ابن سينا؟ لقد منحتك ما يتمناه أي عالم. لا أنكر ذلك يا مولاي، ولكن هناك أمران يجعلانني أتخذ هذا القرار. وما هما؟ أولا، أنني انتهيت بفضل الله من قراءة كل الكتب الموجودة هنا، بل وألفت المؤلفات في تلخيص بعض منها وشرح بعضها الآخر. فهمت. والأمر الثاني؟ الأمر الثاني ستفهمه حتما يا مولاي عندما أحكي لك قصة حدثت معي في صغري. احكي يا ابن سينا. كنت قد قرأت في صغري كتابا يسمى ما بعد الطبيعة. قرأت هذا الكتاب 40 مرة حتى حفظته كلمة كلمة، ولكنني رغم ذلك لم أفهم كلمة واحدة مما وردت به، فيئست من نفسي تماما، واقتنعت أن هذا الكتاب لا سبيل لفهمه أبدا، بل تأكدت أن علم ما بعد الطبيعة كله علم صعب. حتى حدثت مصادفة غريبة. معي كتب قديمة، اشتروا مني المجلدات، كتب مهمة وعلم غزير. أيها الفتى، أتهتم بالعلم؟ أجل يا سيدي، أهتم به. كنت متأكدا لما رأيتك تحمل هذه الكتب. حسنا، عندي لك كتاب رائع في علم يدعى ما بعد الطبيعة. شكرا يا سيدي، هذا علم لا رغبة لي بالاطلاع عليه. إنها فرصة لا تعوض أيها الشاب، بالإضافة لأنه رخيص الثمن، 3 دراهم فقط. صدقني يا سيدي، لو كنت توزعه مجانا فلن أهتم به، إنه علم لا يفهم. يبدو رغم عنادك أنك طيب القلب. سأخبرك بسر، ربما اقتنعت واشتريت هذا الكتاب. صاحب هذا الكتاب يمر بضائقة مادية، وهو يحتاج إلى كل درهم حتى يعبر هذه الأزمة، فلتشتري هذا الكتاب بنية مساعدته على الأقل، ولن تخسر شيئا. كتاب رخيص تضمه إلى مجموعة الكتب التي تحملها. حسنا، لا بأس، لا أحد يكره فعل الخير. شكرا شكرا أيها الفتى، أتمنى أن تستفيد من هذا الكتاب. وعندما عدت إلى المنزل فكرت في أن ألقي نظرة على الكتاب من باب الفضول، فكانت المفاجأة. كان كتابا للعالم الكبير أبي نصر الفارابي، كتابا يشرح فيه ما جاء في كتاب ما بعد الطبيعة. لم أصدق عيني، والتهمت الكتاب التهاما كجائع وجد أمامه مأدبة من أفخر أنواع الطعام. ولأنني كنت قد حفظت كتاب ما بعد الطبيعة
فلم أكن في حاجة إلى مراجعة ما جاء فيه لأفهم شرح الفارابي له، وفتح الله لي كل الأبواب المغلقة في ذلك العلم، وتصدقت بالكثير من المال شكرا لله عز وجل على ما منحني إياه من فضله. هل فهمتني يا مولاي؟ نعم، دائما هناك المزيد لتتعلمه، ولا حدود أو آخر للعلم. حسنا يا ابن سينا، سنفتقدك دون شك، ولأنني أحبك كثيرا فإنني أتمنى لك إقامة سعيدة في قركنج، ومزيدا من العلم ومزيدا من المعرفة. شكرا يا مولاي. بدأ ابن سينا رحلة لن تنتهي، فبعد أن أقام قليلا في كوركانج رحل إلى جورجان، ثم أخذ ينتقل من بلدة إلى أخرى حتى استقر به المقام في همدان. وأعجب به أمير همدان شمس الدولة البويهي، خاصة بعد أن عالجه ابن سينا من مرض أصابه. وأصبح ابن سينا وزيرا للأمير شمس الدولة. مولاي شمس الدولة، أنا لا أريد منصبا مقابل علاجي لك. ليس هذا هو السبب. عينتك وزيرا لي لأنك أكثر من رأيتهم ذكاء وعلما وبلاغة وإخلاصا. وهل هناك مواصفات أخرى يتمناها الأمير في وزيره؟ شكرا على هذه الثقة الغالية يا مولاي. لا أريد أن أعطلك عن طلبك للعلم وتأليفك للمصنفات. يمكنك الانصراف الآن، ولكن إذا احتجتك سأدعوك. أتمنى من الله عز وجل أن يوفقني للنصيحة المفيدة إن احتجتها مني يا مولاي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كان ابن سينا يدرك دائما حقيقة واحدة، أن طريق العلم طويل، ولا بد من السير فيه بجد واجتهاد.